السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيت نشارك معكم واحد تجربتي الشخصية مع هاد ال bain douche الرائع الزويون. ولكن ما تنسوش like و abonner وبارطاجيو ال chaîne مع العائله. لا كنتي بغيتي تهلاي في النظافة ديالك وتهلاي في الجسم ديالك، ملي كتاخدي واحد الدوش رائع وزويون غتاخدي هاد bain douche اوتشيوا. هاد الماركة عقلوا عليها، ماركة يابانية الاصل. فيها الروايح، فيها هذا les sticks ديال الجسم، وفيها هاد bain douche وهو bio. هذا عندي هنايا بنكهه ديال ال vanille. بعد ما تاخدي الدوش ديالك وغادي تستعمليه، غادي يجي فن وغيجي زويون زويون وكيرطب الجسم ديالك. واخا ملي كتخرجي من الدوش وكيبقى لمدة ساعتين واكثر وكتبقى فيك الريحة في الجسم ديالك. البنات اللي كتعشق النكهة ديال ال vanille، راه غزال وزويون، والاهم انه bio وماركه عالميه، ماركة زويونه زويونه. انا خديته من supermarché بلا ما نقول السمية ديالو. الثمن ديالو ما بين 35 درهم حتى هكايا، على حسب ان كل مدينة تيكون عندها المنتوجات ماشي في الثمن بوحدو. انا حكم التجربة ديالي ان في supermarché كتختلف المدينه، قد ما كبرت المدينة مهم كيكون الثمن كيزيد شي شوية في هاد المنتوجات ديال النظافة الشخصيه. وهذا اوتشيوا ماركة عالميه، غير استعملوه ما غاديش تندموا ان شاء الله. هو l'emballage ديالو غزيول وزويون، وفي نفس الوقت عنده ريحه زكية وزويونه ديال ال vanille. البنات، الفيديو درتو قصير ودرتو هاكا يفيدكم. ما تنساونيش من like و abonner وبارطاجيو ال chaîne مع العائله، والسلام عليكم.